ايش قد عندي اصدقاء وناس هنا، من وراها ما اطلع اشوفهم. اللي بقسمة ونصيب كلها كتبت لي، كلها من اطلع شفتوها حتى بالله شلون تتحسس، باعتني وما ادري شنو وتزعل تقلب خلقتها. يعني حسرة علي اطلع، وانا من النوع الاجتماعي، يعني خلص اني هاي ال social media هيك، ال social media هيك يعني جدا طيب. ومع ذلك مقدرة مشاعرها، حتى قمت من البنية قمر وغيرت مكاني ورحت يمها على مود بس لا تزعل. من النوع يعني انتوا تشوفوها مثل الطفلة، وانقهر عليها واقول ان هي تعرف اني احبها واعزها وغير وغير، وهي ومع ذلك اني شنو يعني ساكتة، خلص اقول أنا عادي متفهمتها وخلص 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 ومو طبيعي والله. قهرتني.